هيا قال لك شحال فارق السن بيناتهم، بيناتكم ماشي بيناتهم، وربي يهنيكم ان شاء الله. شو زعما؟ زعما شحال بيناتنا انا وياك؟ L'âge؟ اه. 15. زعما شكون اللي انا كبير عليك 15؟ انت كبير عليا 15. انا كبير عليك 15، 15 متر les deux. هاكي تضحكي. ايوا سلام l'équipe. شوفوا حندير لكم، اني انا والزوج انا برا. شوفوا راح ندير لكم واحد الوسمو تاع les questions rapidement، راح نجاوبكم عليها. Donc activez وديروا كاع الاسئلة اللي راكم حابين تسقسيوها، صافي ما تبقاوش هذوك تاع الزواج والاخر وكذا من اخت السماط وخلاص، باش نجاوبوا عليهم انا ومروان. هاي. خافوا من انا ناكلو. الله يخلي لكم هذيك الضحكه. هيا هيا، الاولى قال لك شكون المهبول اكثر، ياسمين ولا مروان؟ ها باينة بلي ياسمين. انت اللي مهبول، عندك هو اللي مهبول ماشي انا، هو اللي comique ماشي انا، هو اللي يضحك بزاف. حديدوان انا. قال لك واش ديري كي تحبي تغزليه؟ شو زعما تغزلي؟ زعما شغل نيرفيك نغزلك ونشنف عليه. مشاكل، ديري المشاكل. زعما شغل هكذا نغزلك، ماشي ما نديرش، c'est pas les problèmes، c'est نغزلك. كيفاش تقولوا نتوما في الغرب نغزلك؟ طلعي لي la tension. ناقرك. طلعي لي ناقرك. la tension. تقولوا ناقرك ياك؟ اه. اه ناقرك نشنف عليه، هذا ما كان، وهو ما يحملش كي نشنف عليه. نهبل. هذه قالت لك كيفاش يفهم وروحو ويجي يخطب. هذه باينة يتهضر على اللي معاه، زعما يفهم روحو. هذه normalement تريبوندي عليها، انت راجل تعرف. ديري له السحور بنتي، السحريه، وكلية غاية، قلتي له عزرينا بالسحور. تما واش حب يقعد؟ تما انا وكلتني السحور. عندك اول مرة تلاقيت بك كليت الكاطو تاعو، تما درت لي السحور. شوية. درت لي la vanille. السحور. La vanille باش ما تحسيش. تقول اقسم بالله. آه والله. يا ناس جرو بيا ودار لي السحور. وحده راهي تشكي قالت لك الدبزه الدبزه، احكي لنا باه نشوف اذا غير انا وراجلي ولا كامل الشعب. هي اختي على حساب les combats كي دايرين عندكم، حنا عندنا les combats واعرين. شوفوا les combats اللي كنتو كل combat وكي دايرو. كاع في الهوا سوا اختي، ما راكيش وحدك. هذا سؤال خاص بك سي مروان، قال لك واش من الحاجة اللي تعجبك في ياسمين؟ طويلة طويلة. هذا ما كان. تحية طويلة. اش ما عندها تحية كاع طويلات؟ عندك في خاطر خاطر كاع طويلات. هيا ها. هذا نعرفو، هذا السيد اللي كتب لك سقسي مروان وقتاش نزيدو نروحو لبرج العرب. لو صايعيت مش كاع نروح له حتى نهار يطيح. عرفتك انيس. هذا غير انيس اللي يقولها. عرفتك. قال لك شكون اللي سبق حب الاخر قبل؟ انا بغيتها، انا عشقتها، انا كلشي. هاكم تسمعوا. انا حجيانه حجيانه طفرت فيا صاي. راني مغبون يا راني مغبون. فاش راك مغبون؟ خير ان شاء الله. عشقتك صغير. نشرو غسيل هنا، نشر الغسيل. يا عشقتك صغير يوني مجرجر ها في دبي. زاداي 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 ها في دبي. ايا دانيا قالت لك وقتاش ناكل les gâteaux ديالك؟ دانيا؟ ارواحي اختي مرحبا. اهلا وسهلا. انا ياسمين راهي دير لي الكاطو. تشوفي انا ما بقاو لي قواي اختي باش ندير ال gâteau، ça y est كملتني. عندك والله غير انا bon انا وما ناكلش les gâteaux ديالو parce que ما ماشي ما يحبش، يقول لي نسي حاجة واحدة اخرى، و les gâteaux ديالو ماشي حلوين والله sincèrement كاع. c'est اي واحد يذوق الحلوة تاع مروان يقول لهم هادي c'est pas، ماشي تقول ماشي la pâtisserie، تقول ان شاء الله مرحبا بك الزين. خدمنا pharmacien معليش. دانيا اهلا وسهلا بك حبيبتي. قال لك est-ce que ال physique il est important في ال mariage؟ راك تسمع؟ ها؟ قال لك الى ال physique important. Physique ويش بك؟ يجاوبهم. شنو نقول لهم؟ جاوبيتي جاوبيتي. جاوبنا. العليطه. شنو شنو؟ شو physique يرحم اباكم. هيا ديتي واحد مستيكي ومحدد ومن بعد next كي ضامنه تعيشي معاه bien. الصح في هذا وفي القلب، هذا هو الصح. قالوا ال physique. صحيتي، ميرسي. شدة فات عليك بيك بالعليطه تاعك. Bon، هادي بزاف السؤال هذا، يقولوا لي est-ce que راجلك قبيلي ولا لا؟ لا، non، راجلي ماشي قبيلي، اصله من الصحراء ومن الابيض سيدي قولي الشيخ. صح، انا مين؟ قلت لك من راني نهضر. انا من la Suisse، من جنيف. نقول نقيس روحي دوكا هنايا في وسط الاخر. جدي زايد في جنيف، عندنا والي تما في جنيف. والي، اي صح. هو من الصحراء، من الابيض سيدي الشيخ، ويسكن في الغرب في رزيو exactement. Donc تحية للناس رزيو. Donc ماشي كاع قبيلي. كاع تقولوا لي قبيلي يا راجلك، واللي ما يعرفوش يحسبوا قبيلي. هيا غنغن. غير يخدم كاطو. غنغن. اه ها لا لا. دا شو. ايمان غادي تشوف. ايمان والله ينطق يعني. Bébé قالت لك رايكم في الزواج بلا عرس؟ علامة. او top. شوفي، ما كاش وحده دارت عرس وما كاع راهم يريكلامي ويجوا يقطعوا ياكلوا. انا شاهدت في الناس اللي عرضوني. ويتكسلوا، زيدي تدي يدو اسمو تدي يدوا لك الذنوب ولا كيفاش يقولوا، تدي لهم الحسنات، يهضروا حتى يشبعوا، يمنشروا وياكلوا ويروحوا. ودارتو عملت شحال من روبا، وهذيك الروبا سلفتها وما شراتهاش. تهنيه الدراهم ما تخسرهم هذوك الدراهم. الصباط ما جاش assorti مع الكراكو، والاخرى تقول لها الجبة ما جاتش مع les bijoux. عجوزتك تكرهك. رحم باباك، والدراهم وتبرتشيك وكول ومنا. درت l'affaire انا. الحمد لله يا ربي. انا déjà اصلا كنا معولين نديروا العروسي، بصح ما نديروش العروسي، خلينا رانا هايلين شابين. اذا هذه كانت فقره بعض الاسئلة اللي جاوبنا عليها انا ومروان. ياسمين مع الطاكسي. مع الشوفير تاعي. Donc voilà، من داك خطره على خطره نجاوبوا شوية على الاسئلة تاعكم انا ومروان. البرد راكم ماشي البرد. البرد الله غالب. داك الخونا قالوا لنا بلي دبي فيها سخانه، mais apparemment هاد العام غير البرد. Donc voilà، ليلة سعيدة ونتلاقاو غدوه ان شاء الله. شنو تقول؟ جرجره. شنو جرجره؟ طلع هيا، صباحو بخير.